دونك بالنسبه لابارتي الثانيه في لابارتي الاولى كنا توقفنا على عند لي تيب ديال لي زوتومات بروغرامابل اندستريال. قلنا بان كاين جوج ديال لي تيب، موديلير و كومباكت. موديلير قلنا كنقدر نستعملوها في واحد لاكتيفيتي اللي فيها يعني واحد السيستيم اوتوماتيزي اللي هو كبير بزاف، نقولوا مثلا واحد لوزين كبير، نقدر نستعمل موديلير. علاش موديلير؟ لان كاينه واحد القابليه، واحد الامكانيه ان نزيد دي موديل اللي بغيت، نزيد 20 موديل ديال لونطري، نزيد 6 ديال لي موديل ديال السورتي، نزيد انالوجيك، نزيد كاب دوزاج، نزيد ريغولاسيون، نزيد هذه. يعني كاين سيستيم مودولير. وكاين لا بي اي كومباكت. هنا هذه كنستعملها، ما كنستعملهاش في شي اوزين كبير، مي كنستعملها في شي حاجه اللي هي بسيطه، اللي هي صغيره. باغي نكوموندي واحد لا بومب، واحد لا موتور، واحد سيستيم صغير بسيط، نقدر نكوموندي بهاد لي زوتومات كومباكت. دونك حتى ملي كنقولوا كومباكت موديل، يعني اون تيرم دو كو، يعني من الناحيه ديال الثمن ديالهم سي نورمال، راه باين. يعني الموديلات كتكون غاليه اكثر يعني بارابور كومباكت. دونك كارت دونطري، حنا مازال كنديطايو دابا شنو كندير، راه كنديطايي في هادشي اللي شفنا في الاول. يعني هادشي كامل كنديطايي، كنبقى نهضروا على كل حاجه ليش كتصلح. قلنا بالنسبه للكارت دونطري توتوريان. كارت دونطري توتوريان، شنو كنقصدوا بتوتوريان؟ chaque carte comporte généralement 8, 16, 32 entrées logiques et peut correspondre au schéma fonctionnel ci-dessous. يعني كل كارت من هاد لي كارت ديال التوتوريان سواء كنلقى فيها 8 ديال لي زونطري، اولا كنلقى فيها 16 اونطري، اولا 32 اونطري. ما كايناش شي كارت اللي غتلقى فيها 3 اولا 7 اولا 9 اولا 12 اولا 14 اولا نو. يعني تو لي كارت دونطري توتوريان سواء كنشريها فيها 8، سواء كنشريها فيها 16 ديال اونطري، سواء كنشري فيها 32. ديما واحد لا باز دو الا بقيتو عاقلين، سواء يعني 8 في جوج 16 32 64 اكسيتيرا. المهم بالنسبه لي كارت ديال لي كارت دونطري اون جينيرال كنلقى فيها 8 او 16 او 32. هذه اونطري لوجيك. كما غنشوفوا هنايا. دونك لا بي او reçoit les informations de processus à partir des capteurs et des boutons liés aux entrées de l'API. Donc هي سي بي يو، وهنا نقولوا لا كارت دونطري هي هذه لا كارت دونطري. دونك هاد سي بي يو قلنا كتستقبل لي زانفورماسيون. ملي كنقول لي زانفورماسيون يقدر يكونوا لوجيك، يعني بينير، سوا 0 سوا 1، سوا 0 سوا 1، يعني سوا 0 فولت سوا 24 فولت. يقدر يكون دوطخ انفورماسيون، يعني من لي كابتور اللي كيعطيونا واحد لانفورماسيون سو فورم دو بلاج دي فالور، واحد لا بلاج، واحد لانترفال، نقولوا من 0 حتى 20 ميلي امبير الا كنا خدامين بالكورون، اولا من 0 حتى 10 فولت الا كنا خدامين بالطونسيون. واحد لا بلاج، واحد لو نومبر كبير ديال لي فالور. هذا هو انالوجيك. خدينا مثال كارت، احنا هنا كنهضروا على كارت دونطري توتوريان، يعني لوجيك. هنا لوجيك، ما كاينش حس لانالوجيك، هذا لوجيك. دونك هادو دي كونتاكت، هاد دي كونتاكت يقدر يكون هذا بوطون بوسوار مارش اولا ديبار سيكل اللي كنا شفنا كنشوفوا في الجرافات. يقدر يكون هذا واحد الفان كورس اس 1 ولا اف سي 1. هذا يقدر يكون شي كابتور نيفو اكسيتيرا. يعني هادو دي كونتاكت توتوريان. يعني سواء كيقطعوا الضوء ديفينيتيفمون، كيدوزوا ليا 0 فولت كما كتشوفوا هنايا، كلشي فيه 0 فولت 0 فولت 0 فولت 0. علاش؟ لان كلهم محلولين، سي نورمال. دونك كاين واحد 24 فولت كونتينيو اللي هي كومان بيناتهم، كنخرجوها من لوطومات اولا من لاليمونطاسيون ديال لوطومات، وكنعطيها لهادو كاملين، كاع لي كابتور اولا كاع
لي بوطون ولا لي كوموتاتور اللي عندي في السيستيم، كندوز ليهم هاد 24 فولت كومان بيناتهم. كيبقى ليا القرار ديالي واش نسد ولا نحل، واش نسد ولا نحل. يعني الا سديت باريزون خدينا مثلا هذا الديبار سيكل، بغيت نبدا السيستيم ديالي هذا هو الديبار سيكل مثلا، اون فوا نورك على ندير لامبيسيون غيتافيش انا ماشي 0 فولت 24 فولت. دونك 24 فولت دخلت لاكارت ديال لونطري. لوتومات بروغراماب ما كتميزش هي ما بين 0 فولت و 24 فولت، ما كتعرفش هي الفولتاج، ما كتعرفش داكشي، كتعرف غير لادريس، واحد لادريس. دونك الفولتاج هو دخل هنايا، بمعنى ان هاد الاي 0 مثلا اي 0 اولا الاو 1.0 هذا واحد لادريس. يعني لوتومات كتعرف بان هاد الديكلار عندها هاد لادريس، سكيفي كتعرف بواحد الطريقه انديريكت ان راك مورك نتايا على الديبار سيكل. ديك الساعه ملي كتاخذ هاد لانفورماسيون، هي لانفورماسيون اللي دوينا عليها، ملي غتاخذ هاد لانفورماسيون يعني هاد لادريس وصلها، كتعرف هي سويفون لو بروغرام اللي حنا ديجا شارجيناه فيها، غتعرف اشنا هو لاكسيون اللي خاصها دير، شنو هو رد الفعل اللي خاصها دير. واش تخرج ليا ليتالوجيك 1 في واحد لاصورتي معينه، او لا تقطع هاد ليتالوجيك، اولا تخرج لي ليتالوجيك 0 في واحد لاصورتي معينه، اولا شنو غدير. دونك حنا اللي كنحطوا واحد البروغرام لداخل، وسويفون داك لو بروغرام كتحاول هي تاخذ القرار المناسب ملي كيوصلها مثلا هاد لادريس. وركنا مثلا على هاد البوطون ديال المارش، سي با مارش ديال الموتور، مارش ديال واحد الموتور كام ان، بنفس الشيء اون فوا نسد هاد الفان كوس ولا هاد البوطون، يعني اي 0 1 يعني واحد لادريس ديكلارا عند السي بي يو غتمشي للبروغرام، غتشوف شنو هو هاد لادريس اي 0 1، اشنو هما لي زانستركسيون اللي كاين تما، شنو هما لي زانستركسيون اسوسيي لهاد لادريس، يعني شنو هما ردود الفعل ولا لي زاكسيون اللي خاصهم يوقعوا ملي كيديتيكت، ملي كيديكلارا هاد الكونتاكت، ملي كيتسد هاد الكونتاكت، اشنو هما لي زاكسيون اللي خاصهم يوقعوا. مثلا نقولوا لاكسيون وحده اللي كاينه هي شعل اكتيفي لي لابوبين ديال موتور كائن. دونك غتمشي هي غتاكتيفي لا سورس اللي مسؤوله على لاكتيفاسيون ديال لا بوبين اولا ديال الموتور كائن اكسيتيرا. دونك انا قلنا كناخذوا واحد 24 فولت كونتيني كتكون كوما ما بين هاد لي كونتاكت، و زيرو كوما زيرو كوما ما بين يعني كان ما بين هاد يعني كيكون كوما ما بين هاد لي زادريس كلهم هاد لي زونطري ديال لا كارت. نشوفوا donc on distingue également entre les contacts à ouverture qui sont fermés au repos et les contacts à fermeture qui sont ouverts au repos. كاينين هاد لي كونتاكت اللي شفنا قبل ديما توتوريال، كيقدر يكونوا دي كونتاكت اللي هما بار ديفو كتلقاو هو نورمالمون اوفير، بحال البوطون بوسوار ديال المارش داك الخضر هو نورمالمون اوفير. وكاين دي بوطون بوسوار اللي هما بار ديفو اي سون فيرمي، يعني بحال الشكل ديال البوطون بوسوار اغي داك الاحمر، يعني كتلقاه بار ديفو هو مسدود، بار ديفو هو مدوز ليا 24 فولت بلا ما نقيسو هو مدوزها ديجا. دونك بحال هاد لوكا هنايا الا لاحظتوا الكونتاكت الاول بار ديفو يعني مسدود مدوز 24 فولت، ها هو يعني تاكتيف لا بوبين انترن، لا بوبين هاد لا بوبين كيقدر يكون لا بوبين ميكانيك يعني بوبين الانترفاس ميكانيك، تقدر تكون واحد لا بوبين ستاتيك، تقدر تكون ترانزستور، يعني شي حاجه اللي كتاكسيتا اللي كتاكتيفا كتسد كدوز ليها لافورماسيون للسي بي يو. وبالنسبه لهذا اللي اوفر نلاحظوا بان يعني ما شاعلش، دونك هذا شاعل، دونك اللي مسدود راه شاعل، اللي محلول ما شاعلش. Alors, les cartes tutoriels sont connectées ensemble par le pôle plus 24 VDC كما دويت على هذا الشيء قبل، تكون بان كاع اي كونتاكت كيف ما كان اي بوطون اي انتريبتور كنحاول ديما يعني نلي مع لو بول اللي هو كومان بيناتهم 24 فولت fourni par l'automate, et les sorties sont connectées aux entrées I00, I01, I02, I03, I04, etc.
دونك هذا بالنسبه لكارت دونطري توتوريال. كاين بحالها غير هذه كارت دو سورتي، كارت دو سورتي توتوريال. حتى هاد لاكارت فيها هاد لي سورتي اللي هما بدورهم كيخرجوا ليا، هادو ماشي كيستقبلوا، هادو كيخرجوا واحد لو سينيال، واحد لانفورماسيون توتوريال. يعني سوا كيخرجوا ليا اطار لوجيك زيرو بمعنى 0 فولت، سوا كيخرجوا ليا اطار لوجيك 1 بمعنى 24 فولت. يعني سوا كيخرجوا 24 فولت، سوا كيقطعوا 24 فولت. دونك السي بي يو هذه المره كاين هنايا. دونك كنا في الاول دوينا على ان لي زونطري كاين هنا، لي زونطري كاين من هاد الجهه، مي لي سورتي كاين في الجهه اخرى. بنفس الطريقه كناخذوا 24 فولت، يعني كتكون كوما 24 فولت توجور كونتيني، كتكون كوما ما بين كاع هاد لي سورتي. ابخي بالنسبه لهاد لي كونتاكت، ماشي حنا اللي كنتحكموا فيهم. بالنسبه لي سورتي لي زونطري اللي قلت قبل، هاد لي زونطري بوطون بوسوار ولا بوطون مارش، بوطون اري، كابتور، فان كورس، هادو نقدر انا نتحكم فيهم مانيوالمون، او يقدر يكون فان كورس مثلا نحطوه في واحد البلاصه، واحد لو شاريو الا توش هذاك الفان كورس كيدوز ليا لا كوموند لا كارت. يعني حنا اللي كنتحكموا فيهم. مي بالنسبه لي سورتي لا، بالنسبه لهاد لي كونتاكت ديال لي سورتي ما عندهم حتى علاقه بلا بوطون بوسوار ولا بكوميوتاتور ولا بشي كابتور ولا حتى شي حاجه. هاد لي كونتاكت اللي كيسدهم وكيحلهم هي لوطومات بروغرامابل. دونك السي بي يو كتحل الكونتاكت الاول او لا تسدو، تحل الكونتاكت الثاني او لا تسدو على حسب البروغرام اللي عطيناه حنايا. كتقول لك مثلا الا وركتي ليا على الكونتاكت الاول ديال في لونطري الاولى الى استقبلت اطار لوجيك ان هي 24 فولت، فانا غنسد لك هذا الكونتاكت ديال الثالث في لا سورتي. دونك هاد لي كونتاكت كلهم اللي كتشوفوا قدامكم ديجيتال اوتبوت، السي بي يو هي اللي كتقرر اين واحد فيهم اللي خصو يتسد وين واحد فيهم اللي خصو يتحل. بمعنى اخر اين واحد فيهم اللي خصو ينسد باش ياكتيفي ليا الموتور، وين واحد اللي خصو ينحل باش يديزاكتيفي شي حاجه اخرى. خدينا هذا المثال ديالنا، نبقاو في نفس المثال. مثلا بغينا نخدموا موتور في هذه الحاله اونيتا داري يعني واقف، بغينا نخدموا هذا الموتور ماشي بالطريقه العاديه بالديماراج العادي، ما بغينا نوركو على لا كوموند، يعني نوركو على مارش. هذا المارش ما مشاش ديريكت لابوبين ديال الموتور، نو مشى للسي بي يو هي الاولى كاونطري، والسي بي يو مشات للبروغرام وخدات لاكسيون وصيفطات يعني لوردر، صيفطات لوردر لهاد لونطري لهاد السورتي الاولى، هي غتبان لكم بالاحمر، ها هو تسد. دونك كان محلول دابا تسد، دوز ديال كوموند ديال 24 يعني اطار لوجيك 1 دوز ديال 24 فولت لابوبين، تسدات لابوبين و اكسيتا الكونتاكتور وخدم الموتور. دونك حنا لاحظتوا هنا هذا الكونتاكت ماشي انا تحكمت فيه، يعني تحكمت انا في الكونتاكت ديال البوطون مارش فقط، درت لامبيسيون ماشي بحالاش. مي سي بي يو هي اللي كتاخذ قرار واش تخدم لي هذا الموتور ولا ما تخدموش. مثلا علاش كندير هذا الشيء؟ مثلا موتور نقولوا فيه شي كابل فيه نورمالمون 3 فاز، هما فاز الاول، فاز الثاني، فاز الثالث. شي فاز من هذه فاز يعني تقطع ما رديتش معاه البال، دونك كاين مونك دو فاز. دونك هاد لوطومات بروغرامابل ملي غندير ليها، ملي غنصيفط انا لا كوموند باش تخدم لي هاد الموتور، واخا نورك على المارش ما غاديش يخدم الموتور. علاش؟ لان ملي مشات للبروغرام لقات بان واحد لانستركسيون كتقول بان او كان ديكلونشمون تيرميك، كاين كود سيركوي، كان فويت دو كورون، كان مثلا مونك دو سيكونس يعني شي كابل تقطع ولا شي حاجه. يعني الى هاد الشروط كلها الا كان شي واحد فيهم حاضر ما تخدميش ليا او ما تخرجيش ليا لا كوموند اصلا وما تخدميش ليا هذا الموتور. ماشي بحال الالكتروتكنيك العادي. الالكتروتكنيك العادي ملي كنورك على المارج الضو كيوصل لابوبين وكيخدم الموتور، يلقى فاز مقطع ولا يلقى الموتور مبلوكي ولا يلقى كود سيركي ولا المهم لا كوموند دايزه. دونك يعني السي بي يو كتخليني انا باش ما يوقعوش الكوارث، ما يوقعوش دوك الكوارث الكبار،
au niveau ديال الموتور لا au niveau ديال الماتيريال دي ديغا ماتيريال اولا حتى دي ديغا اللي هما عندهم علاقه بان اتخيما يعني ما غاديش يتقاش شي واحد ولا يضربوا الضوء ولا شي يعني السي بي يو يعني كتنظم المارش اري ديال الموتور كوم يلفو دونك هادو هما لي دو كارت لي دو باز توتوريان كارت دونتري توتوريان و كارت دو سورتي توتوريان نشوفوا لا كارت اخرى كارت دونتري سورتي مي هاد المره انالوجيك ماشي توتوريان كارت دونتري سورتي انالوجيك هاد انالوجيك ما عندهم حتى علاقه بالبينير ما كيخدموش بالزيرو الزيرو يعني بالزيرو فولت و 24 فولت قلنا كيخدموا بواحد لا بلاج ديال لي فالور على ديفيرونس دي سينيو بينير انا كنقرا بشويه باش ما نخلطش à la différence des signaux binaires qui ne peuvent prendre que deux états tension disponible يعني 24 فولت et tension indisponible 0 فولت يعني قلنا على ديفرونس بخلاف لي سينيو بينير اللي معروفين يعني توتوريان اللي معروفين بانه سواء كيستقبلوا زيرو لوجيك يعني 0 فولت او لا كيستقبلوا 1 لوجيك اللي هي 24 فولت une entrée analogique هذا هو التعريف ديالها une entrée logique analogique permet de recueillir un signal électrique variable سترو مزيان هاد variable دونك هاد لي كارت دونتري سورتي انالوجيك ولا هاد لي كارت دونتري انالوجيك كيستقبلوا هادو recueillir un signal électrique variable كيستقبلوا واحد السينيال اللي هو variable ما هو 0 فولت ما هو 24 فولت واحد السينيال اللي هو فاريابل ملي كنقول فاريابل ماشي التيرناتيف لا واحد السينيال فاريابل اللي كيفاري من مره 0 مره 0.5 0.8 0.9 1 1.2 1.4 1.5 يعني كيبقى يتغير في واحد لابلاج معينه نقولوا كيتغير ما بين 0 و 5 فولت او لا 10 فولت من 0 حتى ل 10 فولت او لا 5 فولت كيبقى يتغير ليا هاد لا طونسيون هذا هو فاريابل peuvent prendre une infinité يعني إذا قلنا من 0 حتى ل 5 فولت شحال من فالور عندنا من 0 ل 5 غتولي بلوس لانفيني ديال لي فالور يعني من 0 حتى ل 5 فولت كاين بلوس لانفيني ديال لي فالور donc peuvent prendre une infinité de valeurs s'étendant sur une plage définie يعني اللي كتروح ما بين يعني كتكون واحد لا بلاج اللي هي بريديفيني معروفه محدده من 0 حتى 5 فولت ولا من 0 حتى 10 فولت ولا من 0 حتى 20 مليون امبير اكسيتيرا على حسب واش خدام بالكورون او لا بالطونسيون tandis que une sortie analogique donc هذا التعريف ديال entrée analogique دابا une sortie analogique est un signal حتى هو variable généré par CPU donc la carte d'entrée analogique حنا كنعطيوها واحد السينيال فاريابل حنا كنعطيوها ملي كنقول حنا يعني لوبيراتور اولا واحد الكابتور اولا واحد الريغولاتور هو كيعطيها واحد السينيال اللي هو فاريابل اللي كيفاري ما بين 0 حتى 5 اولا من 0 حتى 10 فولت اولا من 0 حتى 20 ملي امبير مي بالنسبه لاكارت طونديكو بالنسبه لاكارت ديال سورتي انالوجيك un signal variable généré par CPU ماشي حنا CPU هي اللي كتجينيري CPU هي اللي كتخرج ليه هذا السينيال اللي هو فاريابل بحال لي كارت دونطري سورتي لوجيك كنا في لا كارت دونطري حنا كنعطيو لانفورماسيون لوجيك 0 ولا 24 فولت ولكن في السورتي هي اللي كتخرج ليا 0 او 24 فولت بالنسبه لي كارت دونطري سورتي انالوجيك لا كارت دونطري يعني حنا كنعطيوها واحد لا بلاج ديال لي فالور و السورتي لوجيك لوطومات او لا سي بي يو هي اللي كتجينيري هي اللي كتخرج هذا السينيال et qui agissent sur des préactionneurs analogiques les préactionneurs يعني كاين شفتوا في البلوماتيك ولا في الهيدروليك البرياكسيونور مثلا الا خدينا لاكسيون مثلا كونتاكتور باغ اكزومبل نقولوا هذا اكسيونور
باردون ماشي كونتاكتور موتور، مثلا هذا اكسيون موتور. بري اكسيونور اللي كيجي قبل الموتور هو الكونتاكتور. دونك قلنا كي اجيس سور لي بري اكسيونور. كونتاكتور خدينا غير كمثال، بوبين دانترفاس، الكتروفان، هادو شي حوايج اللي هي كندوز ليها لا كوموند، هادو هما لي بري اكسيونور كيكونوا قبل. دونك الا خدينا مثلا الفيران، راه كاين اللي كيكون قبل الفيران او اللي كيتحكم في الفيران هو ديستريبيوتور، يعني ديستريبيوتور الكتريك. اللي كيتحكم ليا مثلا في الموتور كاين الكونتاكتور او كاين الرولي. اللي كيتحكم ليا في واحد الفويون كاين واحد رولي انترفاس. يعني هادو هما لي بري اكسيونور. دونك هاد السينيال اللي هو قلنا فاريابل وانالوجيك اللي كيجيرا من طرف السي بي يو، يعني كيأثر على البري اكسيونور انالوجيك. اكزومبل: boucle de régulation débit, pression, température, niveau, vitesse. حنا ماشي كان اكسيتي لا ريغولاسيون، ولا كان اكسيتي الديبي، ولا كان اكسيتي لا بريسيون، ولا كان اكسيتي لا تمبيراتور. في اللوجيك كنهضروا على الاكسيتاسيون ديال واحد لابوبين، اكسيتاسيون ديال التمبوريزاتور، اكسيتاسيون ديال الكونتور، اكسيتاسيون ديال غولي، اكسيتاسيون ديال الفويون. هنا كنحاول نكسيتي شي حاجه يعني بلا لوجيك. مي هنايا انالوجيك لا، انالوجيك كنصيفط قلنا ان سينيال اللي هو فاريابل. علاش فاريابل؟ لان ملي كيتفاريا كيحاول يتفاريا الديبي والبريسيون. علاش كنبغي هادشي؟ مثلا الديبي شنو كندير ليه؟ ماشي كنكسيتيه، كنقدر نطلع الديبي ولا نهبط الديبي. لا بريسيون لا ميم شوز، نقدر نطلع من لا بريسيون او نطيح من لا بريسيون. لا تمبيراتور لا ميم شوز، لو نيفو، لا فيتاس. هاد لي بروسيدي كيتسموا لي بروسيدي. هاد لي بروسيدي كلهم كنقدر الا بغيت يعني ناجي عليهم، نقدر ناثر عليهم، كنقدر نطلعهم ولا نهبطهم. غير عوض انني نطلع ونهبط بطريقه اللي هي عشوائيه، كنخلي السي بي يو هي اللي كدير الخدمه هذه، هي اللي كتصيفط واحد السينيال سوا كورون سوا طونسيون، اللي كيكون واحد الكونفيرتيسور اللي كيحول لي داكشي اللي عطاتني السي بي يو وتحولوا لارقام. يقدر يبانوا بالديبي، مثلا نقولوا 1 لتر بار سكوند ولا 2 لتر بار سكوند. لا بريسيون لا ميم شوز، ولا التمبيراتور نقول 1 ولا 1 دوغري ولا 2 ولا 40 دوغري اكسيتيرا. بالنيفو لا فيتاس، يعني كيلومتر بار سكوند ولا متر بار سكوند اكسيتيرا. دونك كتحول لي داك الكورون سي بي يو، يعني كتحول لك الكورون او لا طونسيون اللي خرج منها كيمشي باردون لانفورماسيون اللي قلنا ديال الكورون لا طونسيون كيخرج من السي بي يو، كيمشي لواحد الكونفرتيسور اللي كيحول لي هذه المعلومه ديال الطونسيون او الكورون، كيحولها لدي فالور. نقول مثلا ديال التمبيراتور اللي هما دي فالور اللي هما ليزيبل بار لوبيراتور غيشوف دوك الارقام، ما غاديش يقرا لا طونسيون ولا الكورون، مي غادي يقرا ارقام، يعني 20 دوغري سيلسيوس، 25 دوغري سيلسيوس اكسيتيرا. تيب دي سينيو انالوجيك. ملي كنهضروا على الانالوجي اشنا هما لي سينيو؟ كاين المعروف لي سينيو هما هادو لي سينيو دو تيب طونسيون، سواء كنلقى 0.5 فولت كونتينيو او لا من 0 حتى 10 فولت كونتينيو. هادو هما لي فالور ستوندار اللي كاين في اي اوتومات كيف ما كانت المارك ديالها، كتلقى سواء خدام في الطونسيون 0.5 او لا من 0 حتى 10، يعني حنا كنختاروا سواء خدام بالكورون من 4 حتى 20 ملي امبير او لا من 0 حتى 20 ملي امبير. من بعد غنهضر على علاش 4 بالضبط وماشي 3 وماشي 0 وماشي علاش 4 حتى 20 ولا من 0 حتى 20. اولا لي سينيو سو فورم دو ريزيستانس، ما هي كورون ما هي طونسيون، ولكن ريزيستانس بحالاش تيرموكوبل. دونك هادو هما لي فورم ديال لي سينيو اللي يقدروا سوا يستقبلوا لي زونطري انالوجيك او لا اللي كيقدر يجينيريو لي سورسي انالوجيك.
ناخذ مثال ديال واحد السيستم اللي فيه هادشي اللي كنهضروا عليه. عندنا واحد كانال اللي فيه واحد ليكيد معين، فيه واحد كابتور انالوجيك، يقدر يكون ديبيمتر ان كابتور انالوجيك. كابتور انالوجيك يعني كيصيفط لي زانفورماسيون للسي بي يو. وهنا عندي واحد لافان ا كوموند انالوجيك، ماشي لافان اللي هي معروفه مانويل العاديه، مي واحد لافان ا كوموند انالوجيك. دونك هذه ماشي كتصيفط، مي كتستقبل لي زانفورماسيون من سي بي يو. دونك افترضوا مثلا بغينا هذا كيعبر لي الديبي اللي دايز هنايا، حنا بغينا مثلا هاد الديبي نفيكسيو في واحد القيمه معينه، والديبي مره طالع مره هابط، دونك هاد لافان ا كوموند انالوجيك شنو خاص كل مره يا تحل اكثر او لا تسد اكثر باش انها تريقل لي الديبي اللي كاين، لان هذا اللي كيتحكم، هذا غير كيعبر، مي لافان هي اللي كتحكم في الديبي نورمالمون. دونك هذا كيعبر الديبي ديال هاد ليكيد. الا كان ستابل راه هذا كيبقى ما غادي حتى شي اكسيون، مي الا نقص الديبي دونك كيصيفط هاد لانفورماسيون. ملي كينقص الديبي يعني كيصيفط هاد لانفورماسيون سو فورم دو كورون وكيصيفطها كان هو واحد الكونفرتيسور انالوجيك نيميريك. يعني هذا صيفط واحد لانفورماسيون اللي هي انالوجيك، الكونفرتيسور خدا هاد لانفورماسيون انالوجيك وحولها للنيميريك. علاش؟ لان السي بي يو ما كتعرفش انالوجيك، كتعرف هي نيميريك. دونك هاد لانفورماسيون خداتها نيميريك، دارت يعني تقارن مع واحد الكونسين، واحد الرقم اللي بغينا حنا. مثلا بغينا دي بي 20 لتر بار سكوند، هذا هو الكونسين، بغينا نبقاو نحافظوا على هذه القيمه هذه. دونك كيدار ان الغوريثم دو كالكول، ابخي سويفون هذا الغوريثم دو كالكول دار يعني او نيفو انترن حتى هو كيخرج نيميريك. كيجي واحد الكونفرتيسور اخر اللي هو سي ان ا، اللي هو كونفرتيسور نيميريك انالوجيك. يعني غناخذ داكشي اللي عطاني الالغوريثم، داكشي اللي عطاني الحل، الريزولتا ديال الالغوريثم، الكالكول دار الالغوريثم يعني كيكون نيميريك. هذا الكونفرتيسور كيحول الانالوجيك من جديد. علاش؟ لان هذا كيخدم بانالوجيك، ما كيخدمش بنيميريك. دونك كيخرجوا انالوجيك سو فورم دو كورون، وكيمشي ليا لافان ا كوموند انالوجيك باش يعني كي اكزيكوتي هاد لانفورماسيون، سوا يزيد يحل لافان او يزيد يسد لافان باش كيتقاد داك الكونسين، او باش كيتصحح داك ليرور اللي واقع هنايا. لان هذاك ليرور ملي كينقص الديبي على هاد الكونسين مثلا واحد القيمه اللي بغينا، قلنا مثلا 10 لتر بار سكوند، هذا هو القيمه ديال الكونسين اللي كنعطيها لوطومات. دونك هذا كيحاول يقارن كيشوف هاد 10 هذه، الا نقص على 10 كيصيفط الانفورماسيون راه نقصت ما بقاش 10 كتمشي لهنايا كطريطا وكتقارن مع الكونسين. كيدار واحد الكالكول الغوريثم باش كيتقارن مع الكونسين وكيصيفط لوغد انالوجيك اللي كيمشي باش كيحل يطلع ولا يعني يحل اكثر لافان باش كيتقاد لينا الديبي من جديد. دونك السيستم اللي هو بريسك كومبليكي مي كيبقى باين واضح. دونك اكزومبل دو بروسيدي. لو بروسيدي هما كيما قلت لكم تمبيراتور، بريسيون، نيفو، فيتاس اكسيتيرا. اكزومبل ديال بروسيدي انالوجيك سو مثلا تمبيراتور كنهضروا على من موان 50 حتى بليس 150 دوغري، ديبي من 0 حتى 200 لتر بار مينوت، لا فيتاس من 0 حتى 1500 بار مينوت. دونك بحال الشكل ديال مثلا كوموند ديال موتور بفارياتور فيتاس. فارياتور فيتاس شنو كيدير؟ الا بغينا نفاريو لا فيتاس، نقص لا فيتاس، نطلع لا فيتاس، راه نورمالمون ما يمكنش ندير زيرو لوجيك ولا ان لوجيك. زيرو لوجيك كيخدم او باردون ان لوجيك كيخدم ليا الموتور يعني في البلان فيتاس ديالو، في لا فيتاس نومينال ديالو. زيرو لوجيك كيقطع ليا الموتور وكيوقفو كاريمون.
هذا هو النيميريك. مي انالوجيك لا، انالوجيك كيعطيه كيقدر يتحكم في لا فيتاس ديالو، كيقدر يتحكم في لا فيتاس ديالو. دونك نحبس هنايا، اي ابخي غنشوفو كارت دو ريغولاسيون تاعي باش نعرفو.